الحسن ولدي الحسن. شكون ولدي؟ تا واحد قلت لك تا واحد. طلق مني. امي قلت لك دخلي. سميتي الحسن مربوح، غتكون عندي 23 ولا 24 عام. قريت مع النصارى وملي مشاو ما بقى والو في هاد الفيلاج. المهم يلا قتلت با، ما كنتش باغي. الا جيتي تشوف راه مات بوحدو، ولكن كيبان ليا بحال عاونتو شويه. مشاو خلاني صغير، تا كبرت عاد رجع. دابا خصني نمشي من هنا باش ننسى، باش ما عمرني نبقى نجبد هاد الهضره. مشيت لطنجة، بغيت نحد المغرب، على الله تما نعاود كلشي من جديد. في طنجة كان عايش صاحبي عمر، كنعرفو من الصغر، كنت عزيز عليه بزاف وخا ما عمري درت شي حاجه. نهار عرفني جاي فرح بزاف. مشيت لطنجة باش حتى انا نولي راجل. هو المهم بقات حاطه عليه العين وانا ضارب واحد 3 ولا 4 ديال الكويسات. زيد ما بقيتش عرفت واش كتشوف فيا ولا كتشوف في البرمان. هي وهي تم جايه عندي بنت لها مغربي وانا عارفه من دوك الصبليونات اللي كيعجبوه. مشيت عندها قلت لها عندي لك واحد الالماني زعما عنده الفلوس. هي تقول لي ايسو النازي. شوهاتني وسط الكازينو. وسط الكازينو شوهاتني.
بغيت نشوف الطبيبه ولدي. شريفه حنا غنتكلفوا بك. اها واش دابا اي واحد الماني نازي؟ عرفتي شي مرات كيطراو شي حوايج ما كتحضرش ليهم. عاش من حوايج كاع. زيد شريف شويه عمر عاود شويه عليك اسيدي. يلا باقي كتشوف هانس؟ ما يصلحش لك هذاك راه طريقو خاويه. بعدو عليك. دوزت 6 شهور ديال العذاب في فرنسا وما قرش. هذاك هو الراجل. ديال الرجل عندك انت بنادم كيدوز الحبس. تكا شريف عاود الدكتور غادي يشوفك. بشويه عليك بشويه عليك. السلام عليكم. سي عبد السلام. راك بخير دابا الحمد لله. درتو لي السيروم؟ مازال دوك سي با لا بين. قلتي لنا نجيبو. قلت لك سي با لا بين. سيد ولا لاباس؟ خويا البلاصه. بارك الله صحيح. دكتور واش انت هادي؟ نعم سيدي. ما كنفهمكش اسيدي. مريض شويه ولدي ولات يا سيدي. اسمح لي سيدي ما نقدر نديرو راه دير هاد البركه ادخل بها للدار غدا ان شاء الله مع الربعه جي يكون الخير. جي وغادي ندوزك. اللي جيتي سول على الحسن. الحسن. غدا غدوز ليا 2 من الليل. Dis donc, toi, c'était de lourd hier, hein? Alors, tu me fais pas la bise? Ah. C'est bien. Omar, je t'ai fait venir parce que j'ai besoin de toi. Et tu vas pas faire les cons sur cette histoire. J'ai un ami en insuffisance rénale, un docteur en médecine. Les cordonniers sont toujours les plus mal chaussés, hein? Il faut que tu me trouves un rein pour après-demain matin. Pour pas te dire demain matin. Un rein? Un rein, oui. Ça va être très difficile. C'est pas compliqué. Tu as 5 000 dirhams pour toi. 5 000 pour les toubib qui va faire l'opération. Même au casino, tu gagnes pas ça. Hans, c'est une nouvelle pratique. C'est une technique qu'on ne maîtrise pas ici au Maroc. C'est très risqué. Je vais pas le savoir. Combien de personnes vous ne soignez pas? Tu crois qu'ils vivent longtemps? Je les ai vus, moi, à Soukpara. Ils végètent un peu quelques mois, puis ils crèvent. Omar, tu tues 20 personnes par jour sans le savoir. Tu peux au moins sauver une vie pour de vrai. Ok. Je vais voir qu'est-ce que je peux faire. C'est bien. On ne sait pas de quoi demain est fait. Salam. Je compte sur toi. Radio Nacional de España. Son las 7:06 en Canarias. Noticias gubernamentales. Ayer el general Francisco Franco, caudillo de España, ordenó el cierre permanente de la verja. شريف كي داير لاباس؟ واخا جيتي بغيت واحد شويه
ماشي مشكل، انا غادي نحاول ندوزك دابا. يلا نحل. منين جاي سيدي؟ ايت محمد. انت محمد. واش جابك لطنجة؟ القارة والقارة. هاد البنية جات معاك؟ ماما هي اللي قالت لي نعاود لباستي. مزيان، انا غادي نتهلاو في باشتك. الدكتور غادي يشوفك، يكون الخير ان شاء الله. جلس لداخل. نعم. صافي دخل. توحشت ماما. انت غتشوفي ماماكم دابا شي حاجه. هاني جي. اش كيدير هذا؟ شكون هذا؟ شكون اللي جابو؟ دخل دابا. السي الحسن. الرجال الاخرين اللي جايين قبل منه. اسمح لي يا دكتور، نزل عليه شويه الحال وجا من بعيد. الا كان ممكن. اوكي داكوغ. واخا شكرا دكتور. شو سميتك؟ لا. اجي معايا اجي. الدكتور غيتكلف باش دايم الله يرحمه. دازو ليها. يلاه دخلتو بصحيحته في الصباح. عمر يلاه دخلتو مقاد. كعرف الدكتور الوزاني ما كيرحمش. كيفاش ما كيرحمش؟ انا دخلت ولا صرعه. ما تخافيش با جدي مازال غيبقى معنا شويه. أكد الوفد السوفيتي عزمه على تحسين العلاقات مع المغرب والوطنية على جميع المستويات. الرباط اتحاد المملكة المغربية. كنت عندك الخيريه انا. يلا نضحكوا. يلا مينا. خمر تفدوا. يلا مينا. Et maintenant, señoras, señores, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, ils nous viennent de très très loin. Je vous demande de faire une ovation à Omar et Larsen. Gracias. Every morning, every evening, in a week I fly. Not much money.
for people like us. In the winter, in the summer, don't we have fun? Times are burning, getting older, still we have fun. There's nothing sure, the rich get rich and the poor get poor. And all the time, Y'a quelqu'un? Ah, tu es là. L'opération est terminée. Ça y est, c'est disponible. Mais tu me fais plaisir, Omar. Tiens, prends, tu l'as bien mérité. Ce sont des militaires espagnols qui viendront le récupérer ce soir. Mais prends, je vais rien te demander d'autre. Juste mon kiff habituel. Je vais jouer avec ça au casier. Tu mérites un prix Nobel de la paix pour ce que tu as fait. Tu entends? N'est-ce pas, Bobby? Qu'est-ce que tu en penses? حسن الحمد لله دير واحد البركه بسم الله بسم الله بسم الله هاي Pedro. Docteur, comment ça va? Merci, Vous allez bien? Ça va? Je vous accompagne à votre docteur rituel. Ah oui, oui, bien sûr, la même. Allez, occupez-vous du docteur, s'il vous plaît. Bonsoir. Bonsoir. 5000 comme d'habitude. Merci. À la table. Très bien. Un whisky avec deux glaçons. Messieurs, dames, faites vos jeux. Rien ne va plus. Messieurs, dames, faites vos jeux. شفتك عمر ما سخيتيش بلي جوطون ديالك. خايف لا تخسر. انا بعدا واخا نلعب شاك جوغ ما عنديش مشكل. راك دخلتي معنا لو جو. ما تخويش بصاحبك. حاشا. اون فيغا منين ما يبقاوش عندك لي جوطون. 3, impair et mort. Faites vos jeux. انت كتعرفني ماشي اول مره كنلعب، ولكن اول مره خدمت معاك. داكشي علاش خصك ديما تجي تبقى تلعب. لا بروشين فوا غتجي توقف معايا هنا ماشي تما. Messieurs, dames, faites vos jeux. درتها مره واحده، المره الجايه ما غنعاودش. في يبقى يلعب بنادم. بالنسبه لي انا بنادم دي جوطون، وحتى انا ملي كنكون في لوبيطال انا ان جوطون. علاش باغي توصل بهاد الهضره؟ باش غيفيدك فرملي بحالي، اش غيزيدك؟ فرملي. Rien ne va plus. شكون قال لك انا كنقلب على فرملي؟ Il me faut un salopard. C'est qui le salopard entre vous? شكون هو السالوبار؟ ها؟ 3, impair et passe. Messieurs, dames, faites vos jeux. دونك ولينا جوج على هاد الحساب. انا ما داخلش معاكم في الهضره هادي. ما دخلش معنا. اللي عطا الله عطاه. هو مالي والو فهادشي. شكون اللي دخل لينا لو فيو؟ وديك البنيته الصغيره شكون؟ بورتون مسكين ما كان عنده ما يدير تما. والله الا بقى فيا كان عنده ما يدير تما. 3, impair et passe. ها هو دابا. Impair et mort. الحسن. تو فا بيان؟ نعم خاي حسن شكرا الله يحفظك. اجي حبيت عطلت عليك. شوف انا اللي دخلتك لهاد لافير. بينا تسناني تما نمشي. انت اللي ما بغيتيش. هادي افير هادي كنطرا فيك في بنادم مع الوزاني راه ما عندي مولا دين لا من لا هذا. نخليك في دوك لي زافير ديالك ونشوف لك فين غتوصل. صح تقول انت افير هادي راه بنادم كيموت اصاحبي بنادم كيموت. سير فسر ليها انت قول لها شي حاجه هضر معاه. داك الراجل راه عنده 80 عام، ولكن هو ديالو عتقنا بواحد اخر.
ديك الهضره ديال هانس راه ما عندنا ما نديرو بها، وهذاك راه كان جدها. مالك ياك لاباس؟ ما نقدش. كيفاش ما تقدش؟ ما نقدش نكمل معك. كيفاش ياك ما باغي تخوي بيا؟ الحسن ما الحسن؟ الحسن مشى ومابقاش غادي يرجع وعارف عنا كلشي. كيتسحابني شي حاجه اخرى. انا عارفك صالوبار وانت اللي غتعرف ليه. داكوغ؟ ايوا تصرف. انت غادي تهز هادشي كله؟ لا ما غناخدوش كلشي، غناخدو غير الباليزات. هادشي ماشي ديالي. مشي قود هانسي، مشي قودو ديك الهضر ديالو وداك الوزاني حتى هو صافي. شكون صاحبك؟ شكون اللي كيتقاتل على ودك؟ انا. اسمع انا ماشي كنرطب معاك، انت راك صاحبي. هذيك الهضره ما عندي ما ندير بها، انا سير قولها لهم هما. انا عارف اش كتفكر بنادم، انت كتخاف مني ياك. اسمع ما عندك مناش تخاف، انا قاد بشغلي وعارف اش كندير. مش انا كنهضر معاك وانت كتراعد غير بوحدك، حيت ما عندك ما تقول. غادي في حالي يا عمر،
نمشي في حالي. فين غادي؟ غادي نديها ديال امها ولا نخليها هنا. شتي بحال انا عزيز عليك حتى هي عزيزه عليا، ولا انت اللي كيعزو فيك عباد الله. اسمع الحسن، قول لي غير متى ترجع؟ عمر ما راجعش، انا نخلي لك طنجة بوحدك دير فيها ما بغيتي. ها انت، ها هي طنجة، خذها. علاش تخاصمتي مع صاحبك؟ شكون صاحبي؟ ديك شو سميتو اللي كان كيغبر الكارطة. شتي هاد الكارطة هادي؟ شوفيها مزيان، شوفيها مزيان. ها هي غبرات بحالو. راك شغالين راك شغالين. وغيبتي علينا بزاف، شحال توحشتك. هاي زيانيتي، دخلي. زهرة، زهرة مينا بنتي، توحشتك. شاد الحوايج، شاد الزاز وشاد الزين. توحشتك بنيتي. السلام عليكم ورحمة الله. جيت نجيب لك بنتك. راها مراه قد ما قلت غترجع لبلادها. يلا الرجال ما كيرجعوش. بغيت نقول لك الوالد ديالك راه مات. عارفه. بركة في راسك لاله، بركة في راسك. حنا تعلمنا نعيشو بوحدنا هنا. يلا الرجال اللي ما تيقدوش على هاد البلاد، ما حنا ولفناها. لا غادي نخليكم باقي عند الطريق لمون ابراهيم. دخل ارتاحي الا بغيتي. رقية، وجدي لي شي برة ديال اتاي. بارك الله فيك لاله. زيدي مرحبا. ولا عزيز عليك هاد الحسن ياك؟ ولكن بنتي راه خصو يمشي في حالو. لا ما يقدرش يرجع عند طنجة حيت راه مخاصم مع كلشي تما. امتى مات؟ هادشي السيمانة هادي. ما كرهتش تكون تدفن هنا، ولكن غالب الله. واش تهذب؟ قالت لي بنتي باللي درتي اللي عليك، الله يرحم والديك. جيتي من طنجة وجيتي حيت تخاصمتي مع طنجة كاملة، ولا جيتي غير باش تجيب لي بنتي؟ لا اله الا الله. لا اله الا الله. صافي نجمع. شكرا. واخا تشوفها بحال هكذا،
راه حنينه غير الوقت اللي قصها بلا بياك وراه حنا كنموتو بالجوع في هاد الدوار وكاع هاد العيالات اللي كتشوف في الدوار ما بقى عندهم غير الله عمر شي راجل ما عاود رجع ودابا حتى هو مشى بلا ما يرجع فين غتكون مشات دابا؟ غتكون مشات لدار باها اللي في الخرجه ديال الدوار تعلمنا نعيشو بلا رجال في هاد الدوار شحال شقينا وتعذبنا من يامات مواتنا وجدودنا عمر الفرنسيس ما حطوا رجلهم في هاد الارض والنهار وصلوا لهاد الجبل سول امك اللي كبرت هنا تعاود لك علاش قادات العيالات عمرني ما فهمت علاش الرجال كيمشيو بلا رجعه وحنا زعما صابرات Salut, mon grand. Je suis bien arrivé à Marseille. Ça fait tout drôle de revoir la France après autant d'années. On dirait que rien n'a changé. Ou alors, c'est Tanger qui va trop vite. On a bien reçu notre première livraison. Mardi 20. Tu n'oublies pas d'aller chercher ton argent chez le transitaire. Il s'appelle Kassem Akalai. Il t'attendra au port de Tanger, sous l'entrepôt numéro 3. Un jour, je t'enverrai voir l'Europe. C'est lent, c'est vieux, mais c'est tellement beau. Je t'embrasse, mon garçon. Hans. Mon cher Hans, j'ai bien reçu ta lettre. Et si les choses avancent tranquillement, même si le chemin pour y arriver est souvent tordu. J'ai appris avec toi le goût des risques et le courage de voir les choses positivement. Je me le répète, je ne tue pas, je sauve des vies. Je construis un système de santé encore inconnu avant ça. Je repense à cette nouvelle chanson d'Aznavour qu'on entend souvent à la radio. Celle où il répète que la misère est moins pénible au soleil. Avec le docteur Ouazani, nous prenons soin de nos patients. La première fois où j'ai récupéré des hommes dans les champs, ça m'a fait bizarre. Mais aujourd'hui, même les hommes qui ne servent à rien servent à quelque chose. Je le savais qu'il fallait beaucoup de courage pour sauver des mutilés de guerre. Mais nos hommes se rendent sans difficulté. Le deuxième lot a été envoyé ce matin à travers la compagnie générale transatlantique. Les boîtes attendront dans les frigos de Marseille vers le 25 novembre. J'espère te revoir vite à Tanger. Omar. هاد الحيوطة هما فين كنتنفسوا هنا بعدا ما كاينش اللي كيدير فيك الشوفه الناقصه ما برا يخليهم يدويو تيعياو هادوك غرجال في الاخر كاع كيمشيو هاد العيالات ما فحالهمش ولكن راهم يتقاتلوا حتى الموت على ودك وقفوا معنا في ساعه الحزه وساعه الفرح
حيت عارفين ساعة الفرح ديما كترجع. راجلها مشى، باها مشى. الا كانت ساعة الفرح كترجع بغيتها تفكرني بها. حتى انا عمري ما غادي نعاود نرجع، عمري ما غنرجع لطنجة. يمكن حياتي هنا، يمكن الرجلة ديال بصح هي هادي. Mon cher Omar, j'ai bien reçu ta dernière lettre et tes caisses me sont bien arrivées à Marseille. Je suis content que ça se passe bien pour toi. À ce jour, 12 personnes ont été sauvées. C'est un bon début. Encore 6 jours avant de rentrer à Tanger. J'arriverai peut-être avant cette lettre. Le Maroc me manque. سامك الباطو ديال السي قاسم راه وصل. دخل ديك الطوموبيل. عليك السلام. صافا تو بيان. شحال شي تما؟ شحال؟ 12000 اون بتيت كوبور. شوف 12 درهم ما كامله حتى نص داكشي اللي اتفقنا عليه. واش غتبقاو تفلوا عليا؟ صاحبي ما تيتينيرف قلنا لك 10 جور. 10 ايام 20 يوم ولا في شهر. شوف الله يرحم والدي، انا ما غاديش نبقى نعتق في عباد الله والناس كتموت ليا. وعندك شوف عندي لك حل. الميزون بتيت ميزون ديال لي اسبانيول راهم شوف حالهم باعوا لينا. شوف ما غاديش نبقى نضيع الوقت معاك سمعتي؟ اجي او اتون مصطفى اجي يا صاحبي اجي فين زلكو فين. Tu sais ce que je te propose? Une maison au bord de la mer. Tu sais ce que ça vaut dans 10 ans ça? وراه c'est un investissement الحبيبي راه الفلوس هذاك الشيء. اسمع انا ما باغي لا دار لا والو، انا باغي رزقي. اجي شوف جي لي بابي ici. باك دو بروبريتي كاين. suffit de le remplir. دابا واش شوف نجيك صراحه. oublie ton argent هاد 10 jours oublie له. هذا c'est une sorte de garantie. La maison ou 50% dans un mois. الدار وانا شرط كملي 5% اللي بقات. اكزاكت. ودابا جو رومبلي. يلا تلقونا الدراري تلقونا دغيا يلا. بالك. كتب لي سميت الحسن. شكون الحسن؟ واحد صاحبي. كنت نتهلا فيه. الحسن مربوح. شغلك هذاك. حسن مربوح. اش راه ياك؟ من شهر غتجيب له 2 نتلاقاو في المرسى مع ال5. نروح ب 10,000. خرج معاك هذاك الشاكوش. شوفي راه غادي يكون غير المركوب. الحسن حسن شتشي عندك خوك. انا جازو عطيك كضربت 10 سوايع ديال الطريق وكتبدا تدخل في الجبال وكتبدا تشم ريحه البليده. زوين عندك خويتي، متوحشينيش. انت كتقولي جيت بيدي يا خاوين. ضحك ليا. ضرب سميتك بوحدك حدا البحر 2 خطوات وانت فيه. حدا طنجة عندك كلشي ديالك الحسن. 2 خطوات وانت في البحر. سمعتي انا الحسن؟ ها مالك؟ نقولوا المره الاخرى كنتي دايخ كاعي دارت بك الوقت
تكلختي باغي تبقى عايش في هاد الحفره. دوي معايا، باغي تبقى في هاد الوسخ. باش بغيتي لاش جاي؟ لاش جيتي عندي؟ انا جيت، انا اللي جاي عندك، انا اللي وليت جاي عندك، ولا انت اللي جاي عندي لطنجه؟ انا اللي وليت جاي، ماشي انت اللي جيتي عندي كتقلب عليا نعاونك. انا اللي جيت عندك لطنجه باش نعاونك الحسن. تفكر انا خوك عمر صاحبي اللي وقف معاك، نسيتي؟ لا تا عمر. عمرت اتاي الا بغيتو تشربوا. صافي دخلي الزهر انا جاي. شكون تخيتي؟ ما تقولش لي غادي نمدك البروشه. عمر جمع راسك، راه كدوي على مرتي. جمع راسك عمر. صافي. اوكي. مبروك. ما عرفتيش عليا. تبجني من الاخر اش خصك؟ بغيتك انت الحسن، بغيتك ترجع معايا الحسن، نمشيو هناك بجوج، ندخلو الكازينو بجوج، نسكرو بجوج. واش ما كتسمعش؟ انا ما غاديش نخدم معاك، انا وياك ماشي بحال طرقنا تفارقوا شحال هادي. عطيني باتساع. قول لي، قلتي لا تخيتي باللي سكات كولي تخربها في قبر. انت كتخربق عمر. قصايتي عندك الحق، ما كنتاوش، كنتاوي في حاجه وحده، انايا كنقتلو، ولكن انايا كنقتل، ولكن ما كان الحوايج بناتهم بحالك خوات. قود عليا من هنا، قود عليا، قود ما بغيتش نرجع. والله تندمك بالله الحمار، باغي تعيش بالخنز الشرتيله. انا غدا الصباح دايره مع العيال باش نجمعوا الكركاع. وقال لك زينه حلفات باش تمشي معنا، ما عرفتش انا شنو غندير معاها. سي الحسن. لا بقيها. على سلامتك، بخير كي وصلتي مزيان؟ كي داز السفر؟ الحمد لله كلشي كان مزيان؟ بخير. يلاه صيفطنا السلعه الاولى في المرسى هاد السيمانه. غير دابا انت تبيعي الدار في الارض ديالك، نمشيو نسكنوا في الدار بيضاء، نديروا دارنا. الزهرة قولي شي حاجة، اش بغيتي ندير؟ نقتلو؟ خصنا نساو داكشي اللي داز، نعاودو من الاول بحال نهار تلاقينا، ولكن خصنا الصبر. خاصك تعاونيني. كيفاش غنسى؟ كيفاش غنبدا من الاول؟ وهادشي ديال من؟ ما عرفتش الحسن. شحال من شهر وانتي حاملة؟ باش غنعرف؟ شهر وانت جالس عند امك، 5 شهور وانت غير مسافر، انت اللي خصك تصور راسك. حسن سير في حالك، ما خصكش تكون هنا. هاد البلاد ماشي ديال الرجال، هاد البلاد غير كتهربكم. حسن بغيت طلق سراحي وسراحك. انا ما غاديش نخليك. عمر صاحبك كان عنده الصح. انت هنا ماشي حيت كتبغيني، انت هنا غير حيت كتحن فيا. انت غراب وجايب معاك النحس، بديتي با وبغيتي تسالي بيا انا ياك. واخا غادي نمشي باش ندير لك خاطرك، ولكن ما غاديش نخليك، ما غاديش نخلي مراتي. Là, j'ai compris que quand on quitte ce village, on ne peut jamais y revenir. Attends. À chaque fois qu'on en parle, tu rajoutes quelque chose. Tu crois qu'un jour je saurai tout? Laisse tomber, c'est compliqué. Hassan, ça a l'air de te prendre la tête cette histoire. Tu dois faire quelque chose. Moi, je veux bien t'aider, mais bon, tu me racontes pas tout alors. Tu me sors les infos au compte-gouttes? Tu veux vraiment savoir? Viens, je vais t'expliquer.
Ok. C'est pas possible, faut que ça sorte. Au chapitre national également, la publication des chiffres officiels du recensement de juillet, le Maroc compte 15,26 millions d'habitants, soit... Monsieur, il est des comportements devant lesquels il est difficile de fermer l'œil. À l'heure où je vous écris cette lettre, un immonde trafic d'organes sévit dans votre ville. Ce trafic est perpétré par les médecins eux-mêmes, ainsi qu'un dangereux criminel répondant au nom de Omar Foulan, infirmier au sein du dit établissement. Je dispose hélas de très peu d'informations à ce sujet, mais tout ce que je peux confirmer pour l'heure est l'extrême dangerosité de ces individus. Ma déontologie m'interdit de signaler mon identité. Appelez-moi Mustafa, bien cordialement. وي دكتور؟ لا صال دوبيراسيون راه خوات. ايوا صيفطنا السلاح. حنا موجودين. عبد الله الداري. نور الدين المسيفي. عبد السلام الناصري. يلا ديهم عليا. يلا. كنت باغا نبيع واحد البلاد ديالي وواحد النهار قالوا لي ما بقاش ديالي. مربوح. فين كنتي لالا هاد المده كاع كلها هي ما سولتيش في هاد الارض؟ ايوا شريف راه شي نهار ولدي غيولي راجل وخصو يوكل امو وما كاين اللي يوقف على هادشي. ما عرفاش شنو وقع في هاد الارض بعدا. ما بغيت نعرف والو. هاد البلاد ديال راجلي خلاه كيف ما خلاني. انا بغيت غير رزقي. اش كيجيك الحسن مربوح؟ قلت لك راجلي مشى وخلاني. وفين هو دابا؟ الله اعلم. طبعا ما عمرك سمعتي على شي حد سميتو عمر فلان؟ عمرك سمعتي عليه؟ شكون هذا؟ عمر فلان هذا هو اللي مهجنا هادي 9 سنين وحنا كنقلبوا عليه ومازال ما لقيناهش. على اي انا غنعطيك واحد الورقه باش تمشي للوكيل الملكي يحل معك هذا المشكل، ولكن راه الا تبين ان راجلك عنده شي علاقه بهذا الشيء هذا راه ما بقيتش مسؤول. الله يرحم والديك. سلامة. يلا سعيد. حبات. الرئيس هذا هو القيد من لوك، مرة إمام مرة قيد. هذا 10 أيام باش جا الدوار، بغيتك تعرف عليه راه ممكن يتهلا فينا. تبارك الله على سي سعيد. شوف أنا غنجيك شراح ملح، اللي بغيتيها موجودة، واللي صعبت عليك أنا نسهلها لك. مرحبا، كاين شي ما نقضيو؟ ايوا ما تنساش باللي المخزن راه تابع القضية، وإذا مشاو تدخلوا للبوليس دبر مخك، أنا ما عندي ما نعمل لك. اسمع سي القيد إمام، لا جاو البوليس عيط لي أنا قد بيهم. ولا واه لا واه سي سعيد، ما غنوصلش حتى لهاد الدرجة هادي. بروش. نعم الرئيس. وصلوا. نوصلك. شوف راني باغي غير نعاونك، غير قول لي فين هو السطوك ديال الحشيش. سير صلي لك شركات. ايوا دابا كتحيني. جلس.
Marrakech, Gigi. Mais ça va pas, t'étais où? Comment ça, j'étais où? Putain, je t'ai appelé 20 fois, tu réponds pas. Mais calme-toi un peu, qu'est-ce qui t'arrive? Ta mère m'a appelé, ton père est à l'hôpital. Elle t'a dit quoi? J'en sais rien, il est à Casa, il est à l'hôpital. Mais quel hôpital? Je sais pas, mais je sais pas. Elle répond pas. Elle répond pas. أنا خذ. شو عندي؟ 100 درهم. بابا سافا؟ بشوي عليك بشوي عليك. مرحبا بولي. سافا؟ على سلامتك. الله يسلمك. شناك؟ كانت وحشتك. الوليدة هذيك؟ الوليدة؟ ماما. مبروك عليك الماستر. الله يبارك فيك الله يبارك فيك. ان شاء الله بالدكتوراه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله بابا. طمين. مالك شو واقع؟ هذاك السيد اللي خرج دابا. جي نسيت شكون هو هذا؟ ردوني في النار. شكون هو هذا؟ البوليس. طمين يسون فو. ما خلاهم ما داروا. منعوا ليا نخرج من البلاد. حرموني من رزقي. حبسوا عليا فلوسي. ما ياخذوا الحق. هذاك البوليسي 3 أيام هادي هو تابعني حتى للسبيطار. قال لك سيدي شي ترافيك في الشمال. انت مالكم من الشمال؟ والو ولدي غير كنت خدام في طنجة. Ça tombe bien que tu sois là, il n'arrête pas de demander après toi. Je veux juste voir. Et toi, ça va? J'en peux plus. Maman, je suis désolé de te dire ça, mais je vais devoir te laisser toute seule et partir dans le sud. Dans le sud, qu'est-ce que tu vas aller faire là-bas? Non, écoute-moi. Je viens de découvrir comme quoi papa avait une vie avant toi. Ça, je le savais, mais on n'a pas besoin de parler de tout ça maintenant. Je veux pas que tu parles. J'ai tellement besoin de toi ici. S'il te Écoute-moi, plaît. s'il te plaît, maman. S'il te plaît, arrête de pleurer. Écoute-moi. Qu'est-ce qui nous arrive à... Maman, écoute, s'il te plaît, il y a un truc qui cloche et j'ai envie de découvrir la vérité. J'ai pas envie que papa se fasse avoir bêtement. S'il te plaît, maman. S'il te plaît, papa, s'il te plaît. Je dis pas comme ça, maman, s'il te plaît. S'il te plaît, ne parle pas. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بشوية بشوية وتنزلوا ديك تجي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين عاونوا عاونوا سير عاونوا زيد عاونوا إن الله لا يحب كل مختال فخور أصاحبي رجع عن الطريق ربي يفرج عليك قلت نبي الله مبروك عليا
نوضي خدي الفلوس وسيري نوضي. صافي هادشي علاش بغيتيني. هادشي علاش عيطتلك، ولا بغيتك مرة أخرى على شي حاجة غادي نعيطلك. فين يا امي؟ فين هي امي؟ حفيظه فين يا امي؟ ما شفتيش نعمل امي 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 نعم وليدي، مالك دغيا رجعتي تاني؟ واش انا غير خويا الدار نجي نلقاها مقربله؟ الدار داري ندير فيها اللي بغيت. الدار دارنا ماشي ندخلوا ونلقى فيها ناس ما تنعرفهمش. انا لا كندير العراس في داري باش كنصور طرف ديال الخبز حلال وليدي. وما تنساش باللي هاد الناس ديال الدوار كلهم فيهم خوتي وفيهم حتى ولادي. هذوك ولادك انت، اما انا ما عندي ما ندير بهم، ولا ما كانش عندي خويا راه بسببك. عندك 40 خو، ماشي واحد ولا جوج. نسيتي بلي انا مربي كاع اليتامى ديال الدوار. وزعما طفرتيها من اللي ربيتي اليتامى ديال الدوار، راه طامعين فيك. نهار يروب لك هذا وتعرف باللي كنت تمك وكنت حتى باك 40 عام 40 عام ساعة شكون ولدي. Ça va chérie? Allô? Ouais, Ouais, ta mère vient de me dire pour ton voyage. Je me goûte les wallo. ouais, je suis désolé, c'est venu comme ça. Mais qu'est-ce qui te prend d'aller comme ça, poche au bout du monde? Elle va bien maman? Écoute, elle a besoin que tu sois avec elle. D'accord, d'accord. Tu peux rester avec elle un peu? Elle était sûre que ça va. Ouais, ça va, ça va. Allô? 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 Chérie, tu m'entends? آكل إرقازن تمغارين إرقازن نسن إرقازن رانو الريق يا هواس إيه هايو الريق غيلة أرت رقة إيوا كان إيقنوان إرقازن خرجت مزيان؟ شوف السلام عليكم. الله يخليك، هذه وجه دار الزهرة. هي هذه. وهي كاينة دابا؟ كاينة مينا؟ مينا هي انا. وشنو بغيتيها سيدي؟ عندي شي هضرة وبغيت نتكلم معاك فيها. السلام عليكم. شكون هذا؟ ما نعرف امي. لالا، انت هي الزهرة ياك؟ انا هي الزهرة. انا سميتي علي مربوح، ولد الحسن مربوح. وشنو بغيتي؟ قالوا لي بلي هو كاين عايش هنايا
بغيت نعرف عليه شي حوايج. انا ما عندي ما نقول لك، تسنى سعيد تيجي. شكون هو سعيد؟ سعيد خوك. خويا؟ خوك. انا ما عنديش خويا، كيفاش خويا؟ طلع عافاك ملي غادي يجي غادي يفهمك كلشي. Ouais maman, ça va? Ali, ton père ne parle plus, il répond plus. Comment ça il répond plus? Je sais rien, il ne dit plus rien, il est dans le coma. Dans le coma? Et les médecins ils te disent quoi? Il est en réanimation. Allô? Allô maman, allô? Allô maman, allô? شكون داك العود اللي كان واقف لي؟ هذا هو سعيد. سعيد هذا علي خوك من باك. با اسمع العود، انا ما باغي نعرف لا با لا خويا، ما تيهمني حتى شي واحد. اللي تيهمني دابا هو امي ومينا وزكريا هو خويا، وخويا عليا قلب. مالك يا صاحبي؟ تا انا راه بحالي بحالك، ما كنتش عارف بلي عندي خويا. علاش جيتي لهنا؟ علاش كتقلب؟ دابا بانا مرضو في السبيطار. هذاك باك انت. لا كان بالا مشى تزوج بشي قحبه ولا شي شوف ولاد. سعيد اش كدير؟ هذا راه خوك. ماشي خويا. شوف داك باك يمشي غير يقود، وسير حتى انت تقود، وحتى شي واحد ما يجي يفرع عليا كري. انا درت يدي بيدي. سعيد خرج بحالك. هاي علاش جيتي لهنا؟ بنادم جاوبني علاش جيتي لهنا؟ بانا شدو البوليس، قال لك شي ارض مع شي ارض في طنجة فيها شي ترافيك. مينا اسمحي لي، ما تقلقيش مني، خليني بغيت نهضر ما بيني وبينه. دابا جيتي انت لهنا باش تفهم. انا غادي نشرح لك. بانا كانت عنده واحد الارض في طنجة ولات ديالي، وهاد القصه ديالك دابا ولات تتهمني، وما بغيت حتى شي واحد يجي يفرعني في طنجة. واحد ما غاديش يفرحك، داك الارض ديالك وهاد القديمه ديالك، ولكن انا جي بزون كومبخوندر، واش فهمتي؟ دابا داك الارض اشنو كدير فيها؟ تزرع فيها الجلبانه، وغدا غادي نرجع وغادي نديك معايا. ما تحركش ولا غادي ندم ديال امك، غادي ندم ديال امك على النهار اللي جيتي فيه للجبل. هادشي كامل قبل الجلبانه. تضحك معايا ها؟ هادشي اللي تتشوف هو باش نصور طرف الخبز، وما يجيش كلب ديال الخليه دا هادشي اللي بليتو اكثر من 20 عام. فري على الراس تنقطع ديال مو من الجدر. مرهوش. نعم الرئيس. فين هو القايد؟ هو هنايا.
سرايت تسنى. Allez, filme. Qu'est-ce que tu fous, putain? Ton père est en train de mourir. Ça fait 24 heures qu'on n'a plus de tes nouvelles. Écoute, s'il faut que je démissionne pour te rejoindre, je le ferai, puis qu'il me vire, merde. Allô? Tu m'entends? Allô? Allez. الاجتماع انتشروا مزيان وخذوا الحذر. زيد. اش هاد المصيبه المسخوط؟ ماشي شغلك. جلس. سير نتا حسن عيطلك. عرفتي انت؟ عزيز عليك الفلوس. تساق الله في راسك وفي الناس، تساق الله في راسك وفي الناس. برهوش. عزيز عليه الفلوس، غير هذا قافز عليك تعاونني، اما انت مخبع من مراد الدين. ما عرفتش هذا اللي جبتي لي واش قائد ولا امام ولا شنو. 40 30 المركز، 40 30 المركز. هز يديك هز يديك هز يديك. بوليس بوليس. المتهم مبحوث عنه قيادة الطرف الملكي بلدية الصفار. بان لي انت وليتي خطر عليا. علاش جيتي كتقلب عليا؟ علاش؟ صيفطك داك الزمن ديال باك باش تجي تشمشم عليا. لا ما صيفطنيش. انا جيت. شنو بغيتي تعرف؟ بزناز. بزناز ولكن بعزي. سكت لامك انت اللي ما فهمتيش. انت ما كبرتيش مع ولاد القحاب اللي مسمين امك قحبه. ما كبرتيش مع ولاد القحاب اللي باغيين ياكلوك وباغيين يسرقوك. ما كبرتيش ما ديها فيك حتى شي واحد. عارف حاجه وحده، باللي باك ما كاينش ما موجودش. غادي تحماق باش تفهم ولكن ما فهم والو. ما كبرتيش مع مرا دوزات 40 عام تتربي بولاد الزلقه وسامحه فيك. واخا ما عمري ما نقدر نفهمك. ما عمري ما نقدر نعرف. انا تربيت في الدار مع والديا مع امي، ربوني مزيان ولكن ما كنتش فرحان. با ما ربانيش بحال ولدو، رباني بحال شي كلب. كنت كيدريسي فيه. انا بغيت يربيني بحال شي كلب ولكن نكون حداه. انا ولد القحبه ولكن ولد القحبه من نوع اخر، ماشي ولد القحبه اللي بوكوس اللي عنده الفلوس اللي لاباس عليه. انا ولد القحبه من نوع اخر. علاش ما سولش فيا؟ علاش ما قلبش عليا؟ علاش انا نقلب عليك؟ انا جيت لعندك هنا وكنقلب عليك. انا اخوك يا صاحبي. انا جيت سولت فيك دابا. غلي تقود قبل ما نصدق دير شي فضيحه. 40 30 المركز. الرئيس لحناش. ماشي تبعني. تبعني. خلاص سيدي يلا تبعني. وقف انت. وقف. هناك جوج ديال الضحايا، المدعو القيد ملوك احد العناصر مجهول الهويه. حنا دابا بصدد القاء القبض على سعيد، المدعو سعيد ولد الزهره. مالك يا صاحبي؟ حاس داكشي حاس. خرج. طلعك. ضربوا لي الدوره مزيان اخرى. انت عزاز عليك الفراده. ولكن تتشدهم بحال شي دريه. ما عمر ما كان عندي خويا، دابا طاح عليا واحد من السما. خويا تنجربها في امي. اجي فين غاديين دابا؟
ما عرفتش، ولكن انت خصنا نخويو هاد البلاصه. علاش؟ خايف من البوليس. نسى البوليس، باغي نكونوا ملهيين مع دوك الشميت ديال الحراقه. تبعني الراجل هو اللي تحارف بلادو. العود هادشي كاع اللي شتي تقول منه كلمه واحده نحيك. رويج مع راسك ها. حبس حبس. سعيد ما عمرك ما بغيت تعرف شكون هو باك، ما عمرك ما تقلب عليه. با كون بغاني انا كون هو اللي قلب عليا. انا ما عمرني ما احتاجيت لشي حد. تكرفسنا مزيان، ماشي بحالك انت جيتي ولقيتي كلشي واجد. كما تيقولوا الرجال عمرهم ما تيرجعوا. جامي جامي. عمرني ما قلت هاد الهضره لشي حد. ما عندي حتى شي حد كاع لما نعاود. ود العيشه اللي عايش انت دابا مازال ما طلعتش في الراس، ديما تابعينك البوليس ترافيك. ها راجل وحتى الموت. تيبان لي حتى انت وليتي غادي وكتشبه ليا ياك. هاك شوف قولي ورا ما كاينش. الو. Oui, bonjour, société Ramifia, je vous appelle... قال لكم راه ما كاينش. Pardon? قال لكم راه ما كاينش. دابا شنو هو المشكل ديال باك؟ حتى انا فحالي فحالك. اش علاقة البوليس مع باك؟ ولا ما عرفت، انا هسطوموبيل اليوم باش نكمل لونكيت. واش انت باغي تصيفطني للحبس؟ ما تخافش، ما غاديش نجبد الهضره عليك. اوليدي الله يهديك، عاود لي راني مهمتك، راني امك اوليدي. شنو بغيتي تعرفي؟ البوليس دوك الكلاب بغاو يقتلونا. خويا سعيد على سلامتك. راه ديما ملي كنت كنصلي كنت كنهز يدي الفوق وتنقول يا ربي تحفظ لي خويا وتستدونا بخير وعلى خير. مزيان، داكشي علاش الدعوات ديالك وصلوا ليا ديريكت. داوي البلا غتوقف قدام الباب وما تخلي حتى شي واحد يدخل. الا شميتي ريحه بنادم جاي قولها ليا. سير وليدي سير. خممت. دريتي عندكم مزيان هاد الاخ. العود جمع راسك، هذاك راه راجل. بحال هذاك اللي قتلتي في طنجة. اوليدي انت شنو هاد الخواد اللي كتعوموا فيه؟ قول لي راك بديت شويه الله يرضي عليك. والو خالتي، راه غير واحد لافير مع الوالد فقات وسطته للسبيطار. واش احمق ولا مالك؟ جالس تهضر ليا دابا على الاقتلاع وعلى لافير وعلى باك. سير ربح انت وداك باك. خويا سعيد البوليس. ما تبقاش تخلي عليه بحال هكذاك تغنقتلك. لا راه مش سيروا قلبوا الدور. اجي انت. السلام عليكم. علي مربوح. هو هذا شكون نتوما؟ كوموندون غلاب. هاكا وليدي خذ هاد لاكارت، وإلا بان لك سعيد خوك ولا شي حاجة في هاد لافير عيط ليا. واخا يلا نتوما قلبوا لي الدار مزيان. سعيد سي بون، خرج راه مشى. شنو قلتي له؟ ما قلت له والو صاحبي على هادشي. قادر شنو قلتي له؟ والو اصاحبي، اسكت دابا يسمعك. قول لي واش ما عمرك ما سمعتي على شي واحد سميتو عمر فلان؟
لا وعلاش؟ حيت قال لك غلاب. شوف فيا صاحبي، في 30 عام ديال الانكيت ديالو ديما كانت تخرج له هاد السميه. امي جابك الله، عمرك سمعتي بشي واحد سميتو فلان؟ عمر فلان؟ لا لا، ما عمري سمعت بشي واحد اسمه عمر فلان. واش متاكده؟ العود قالت لكم ما تتعرفوش. وي ماما، عمر فلان ça dit quelque chose? Cher Alphonse. Oh, une mauvaise soirée au casino, on dirait. Ferme ta gueule. Tout ça, c'est à cause de toi. Quoi, moi? Explique-toi. Assieds-toi. Je veux pas rester ici. Je veux partir. Maintenant. Ça ne changera pas grand-chose de s'asseoir. Explique-moi ce qui t'arrive. C'est à cause de toi. J'ai pas bien entendu, là. Tu veux dire quoi? J'ai vu le docteur Ouazzani embarqué devant mes propres yeux. Devant mes propres yeux! Je suis dans la merde à cause de toi. D'abord, c'est toi qui vas m'en sortir. Sinon, Wallah, je te balance un flic. Tu me dis jamais ça, ok? Oui, c'est de ma faute, Omar. Et c'est peut-être ce qui va te sauver. Quoi? Je n'étais jamais obligé à collaborer avec ces enfoirés de docteurs. Ils vont te poursuivre partout où tu iras. Et un jour, ils t'auront. Et comme moi, enfermé ici. Et moi, je suis comme toi. J'attends qu'on vienne me chercher. Tu vois, pas besoin de fuir. J'ai rien à foutre de tes histoires. Moi, je veux partir. Je veux partir! Tu veux partir? Ah, Septa. Je connais quelqu'un qui peut t'aider. Septa? Oui, Septa. Oui, il y a là-bas quelqu'un qui te doit un rein. Tu te souviens? Le premier rein. Il s'occupera de tout en attendant que tu trouves une solution. Crois-moi. Comment je peux faire? Tu vas me peindre un bateau pour y aller? Mais tu sais nager, non? Tu es bien plus jeune et plus résistant. Profite. Tu te fous de ma gueule? Non, je me fous pas de ta gueule. Tu es à 1 heure de nage de Septa. Tu vas là-bas et tu trouves Rodriguez. Rodriguez s'occupera de tout en attendant que l'argent arrive. Et c'est moi qui fais le mandat. Tu me fais confiance. Tu te fous de ma gueule. Est-ce que tu veux échapper à la police marocaine ou pas? Oui, c'est غلاب. معك علي مربوح. قول لي واش ما عمرك ما سمعت على شي واحد سميتو هان؟ شكون هذا انا صاحبتي؟ عندي شي وراق، اجي لعندي الكوميساريه في طنجة. شي غرفوس هادي الشبرا مصيفطها شي واحد، اونفا كان بغى يصيفطها عمرها ما مشات. على قبل شي صاحبو مغبل ايش جا عنده وقع عليه شي مشكل. ماشي مشكل. بغا يخرجوا من المغرب صيفطوا لسبته يمكن. Cher Alphonse, j'ai redouté ce moment depuis 2 années maintenant. Il s'est senti comme moi, un monstre, un dévoreur d'hommes. Il a osé me menacer. Il en sait trop. Sur moi, sur nous. Une dernière fois aujourd'hui, je l'aurais dirigé vers le ravin. Je serais prêt à payer 1000 fois cette somme pour qu'il n'apparaisse plus jamais plus à la lumière du jour. J'espère que notre ami commun saura prendre les mesures qui s'imposent. Les médecins ont la parole des sages en général. Un rein greffé, ça tient normalement. دابا شنو خصنا نديرو؟
نعيطوا للبوليس ولا للديوانه. واش طاحمق ولا مالك؟ البوليس لقى رقب على شي واحد تما تيروفوا ليه للمغرب. كيهضروا على شي سبيطار ماشي سبيطار. خصنا نعيطوا لشي سبيطار في سبته. ¿A dónde vamos? A mi lugar de trabajo. ¿Y dónde trabajas? Servicio Psiquiátrico Militar de Ceuta, buenos días. Hola, busco un cierto Omar Fulan. Sí. Entrada al hospital con 71. قول لهم راه مغربي. 971. Un marroquí. Déjame ver. Sí, estoy buscando. Ok, gracias. Pues sí, tenemos un marroquí ingresado en ese año. ¿Cómo se llama? Mire, esa información es confidencial. Ajá. Solo puedo decir que se encuentra en cuidados intensivos. Ajá. De querer más información, deberá pasar personalmente por aquí. Ok, gracias. Adiós. شنو؟ خصنا نمشيو للسبته. كي غادي ندير انا ندخل للسبته؟ راه داك البورطابل. الو السلام عليكم. تاو وي بغيتك. Ir para no volver, ir sin destino, ir para olvidar, buscando caminos. Ir para no volver, ir sin destino, ir para recordar, creando camino. Vengo de las arenas que bailan detrás del mar. Vengo donde la luna ilumina mi pesar. Vengo de amores ciegos, vengo de odio y soledad. Siempre de donde vengo no se regresa jamás. Ir para no volver, ir sin destino, ir para olvidar, buscando camino. Puede pasar, pero que no se olvide, solo puede estar 10 minutos. Ok, gracias. Vengo de las arenas que bailan detrás del mar. Vengo donde la luna ilumina mi pesar. Ir para no volver, ir sin destino, ir para recordar, creando caminos. شاهد شكون انت؟ ولي كيفاش وليت ما فهمتش؟ انا باك. انت عمر؟ انا عمر. امك جديدة بالزيت. انت ولدتك بالزيز. حسن جابني هنايا باش يغبرني، باش نغبر بخطره، ما بغيناش نخرج من هنايا. دابا انت هو عمر فلان. انا هو عمر اللي كان تيبيع الطرفه ديال بنادم. امي انا شكون هي؟ زهره يا وليدي. عرفتيني هنايا وجيتي بغيتي تخرجني. خرجني وليدي، خرجني. غادي نخرجك. ولي شوف بقى معايا هنايا. واخا انا غنبقى معاك. ما تمشيش. انا غنمشي نشوف مع الفاميليا ياك، نقدم معاه شي وراق وشي حاجه ونرجع. لا بقى معايا. غنبقى معاك، ما تخافش انا جاي. صافي انا جاي. أنطونيو. Tranquilo. أنطونيو بغيت ولدي يبقى معايا هنايا. أنطونيو. ¿Todo fue bien? سي gracias. العود اشنو؟ انا ما ندخلش. يلا بنا حيدو دابا ضربنا هاد التماره كامله وانا ما نشوفوش. اش غادي نقول لك؟ السيد مسكين طالي فريخ تسطى. تخيل معايا هادي 40 عام ومشدود هنا،
ما عنده لا وراق، ما عمر جا شافو شي واحد. اي اون بلوس كيحسب ليه راسو هو الحسن. اش بالك في هادي؟ بون من غير هادشي امتى غادي تشوف باك انت؟ اي العود مالك؟ والو انا جاي. سي غلاب الله يخليك، نسالك ساعد شويه دابا و خلينا نهضروا على الوالد. العود شنو غدير؟ شوف حالنا لا عرفتي شحال من عام وانا تنحرك الناس، بغيت نبقى هنا نضرب واحد الدوره بوحدي. كيفاش نضرب ضرب بواحد؟ ما فهمتش. غتفهموا واحد النهار. يلا ما تخبرش صافي. الدري مسكين غارق في الهم، مضروبه فيه حتى العظم. اش نقول ليه با حمق مسطي، نقول ليه انا ماشي خوك، نزيد نسطيه. داكشي اللي فيه مسكين كافيه. غير ملي هرب للبوليس هذاك هو ربح. Sospechoso identificado en Plaza de África. Recibido. Plaza de África recibido. Said, Policía Nacional, pasaporte. Tenemos contacto visual con el sospechoso. Se dirige hacia la zona fronteriza de Tarrajal. Se encuentra en el 33415. Se dirige al 33415. Cambio. Denle aviso a la Guardia Naval marroquí. الدرك الملكي الشرطة القضائية والتدخل الفوري مطلوب المكان. Guardia Civil en coordinación con la policía marroquí. Guardia Naval, prepárense para la captura. الكيلو تاعنا ندعو سعيد والصورة المتابع راه مشكوك فيه في منطقة الفنيدق. Ton père nous a quittés ce matin. Je n'ai plus que toi maintenant. Il est mort, tu entends, il est mort. سميتي علي مربوح، عندي 30 عام. إلا قتلت الوالد ديالي في الحقيقة ما مات بوحدو، كيجيب لي الله في حالي اللي قتلتو حيت ما وقفتش معاه، ما كنتش معاه. ودابا مشى بلا رجعة. خصني نولي راجل، انا اللي خصني نوقف على رجليا، انا اللي خصني نوقف في بلاصتو.